زين، فراح افتح لك باب ما، فانت حل موضوعك ويا، لانه ما راح اقبل تخلي قدامي ابدا، لانه اذا عوائل okay و قدامنا وراهم نجي اني ومحمود اللي هو ما عندي اي مشكله. ليش؟ لان سويتها عوائل. لا، قدامنا وذا جاي نجم كبير قدامنا هو كلش عادي، خلي قدامي هم كلش عادي، تخليني ويا هم كلش عادي، بس مال انه تسويها نجوميه وتخلي احد قدامي انا ما راضية بيه ولا مدري، ابد ما راح اقبل. هنا راح اقول لك لا لا، اتعامل كنجوميه مثل ما تعاملت كنجوميه وحضور. راح اجي بس حتى اتعود عليك، حتى اتعايش وياك، حتى ما تحسني غريبة بحياتك. راح اجي حتى اكون وياك واحد قريبين على بعض. انا اريد اصير قريبة عليك. راح اجيك هسه 10 دقايق وراح اطلع من البيت. هاي. سمعت، بس انه راح اروح للبيت، روح للبيت، جيب اغراضك، جيب ملابسك، جيب شغلك، اشياءك اللي تحتاجها بالشغل، لابتوب والسوالف كلها جيبها وتعال.